أخرج من معطفه الجديدة وعلبة الثقاب، أخرج من معطفه الجديدة وعلبة الثقاب. جديدة غذاء وصحة، جديدة غذاء وصحة، جديدة أكلة شهية، جديدة صبح وعشي، جديدة جديدة جديدة. يعطيكم الصحة. احنا الناس هكا راهو كل صباح نعملوا جديدة ونطيبوا بالجديدة، كل شيء بالجديدة، الجديد يا رابح. بينا من وراء الخيال والله. تعرف انا خايفة لجينا المستقبل بناتنا وبنات بناتنا ما يخلطوش على البنة هذيا. والله قلت الحق، زعما كيفاش باش يعيشوا زعما في المستقبل؟ والله ماني عارفة. هذايا راهو غزلني هذايا، أنا نظفه وهو عابد يتمسخ. قوش عليك المصباح السحري بتاع علاء الدين. ترى خلينا ننظفوه. سلام حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. واه اللطف اللطف اللطف، سبعة الطاف. وو شكونك انت؟ انا جن المصباح. تكذب انت يعقوب تاع مرجدية. جن المصباح. بالله سامحني، كي جن المصباح، المصباح هو هنا وانت داخل من الباب غادي قريب تنوقز. انت ليه فازت افلام هذوكم ترى فيها؟ صرف زيت افلام والله ما في بالي. هيا قل لي ايش تتمنى. عندي امنية بركة. امنية واحدة. تعرف شنو امنيتي؟ كنت نتسائل انا تو نعمل في petit déj وقلت زعما بنيتي وبنيت بنيتي في المستقبل 30 سنة لقدام زعما يخلطوا على البنه نتاع جديدة ولا؟ اش قولك نمشيو ل 2019؟ حط يدك. وين؟ على راسي. ننزل؟ حط يدك. ما عندكش هكا الطلامس هذوكم تاع سيم سلاميم؟ بربقوش بربقاش، تو نمشيو ل 2019. بسم الله الرحمن الرحيم، وين مشاك الجن؟ لطف يا ربي، قال ينزل على البوطون ومشي. تفجعت. انا اللي تفجعت. شكونك انت؟ اش مجايبك لداري؟ انا اللي تفجعت. صار هذه دارك؟ اي بارك الله عليك. بلاش باش نقول لك نلقى الباب محلول دخلت. اي باش تحب مني كي تلقى الباب محلول دخلت؟ والله شو نقول لك، هاك تشوف فيا مراة كبيرة، قلت خرجت فخر ربي حذاك لهنا في الكوجينه. اي ما يسالش كي انت تحب ترتح فخر ربي ما يسالش. دار دارك تتا. يعيشك ربي يخليك وربي يفضلك. عايش بنتي. En plus ça tombe bien تتا، انا توا حايسه في الكوجينه. اي donc تعاوني حتى بالدباره. يزي هذه تتسمى حوسه؟ ضربه سيزدوس قول خارج التصديره وانت تقول لي حوسه؟ ما صاب الناس تحوس في الكوزينة تحوس هكا، انا تلقاني كالتقريطه وكالجبه بالجفال ونقول ما حوستش، وهي حتى سيزدوس. تبارك الله عليك يا تتا. انا توا عندي تصديره في انستغرام انا وجديدة، donc حضر روحك. ماشي لامستردام، تصيب عليك خليك قاعدة لهنا في حومتنا. يا تتا انستغرام في برشا des fans يتبعوا فيا، عندي minimum مليون يتبعوا فيا. لطف يتبعوا فيك؟ لا عاد هذه ما عادش حشمه في البلاد، شنو طفله ماشي ويتبعوا فيها؟ لا مش معقول، يمكن عندك التابعة، تو نمشي نكويلك عند سيدي الصحبي، والله نكويلك مش لا عندك التابعة اللطف. لا لا ظاهره معناها الحكاية، شبيك انت توا واحد مثلا يبدا محجوب مستور ما يتبعوهوش، اما انت يتبعوا فيك لا واحد لا اثنين، مليون لطف يا ربي، ما عندهمش اخوات بنات في ديارهم. ويا تتا يزي تو يتغشوا راهو اللي يتبعوا فيها الكل، نحبهم على خاطر نحبكم كل. voilà هي تحب طلعت، اقعد هكاك حب يتبعوا فيك، تبدلت الدنيا. يا تتا تو باش نبداو. باش نبداو شنو؟ Salut salut، اليوم باش نعملوا recette بنينه برشا، باش نعملوا crème fouettée. ليه الطفلة ضبعت تحكي مع يدها اللطف؟ أو تزيدني درجين اخرين تولي تحكي مع ساقها. يا بنتي شبيك لاباس ما تحكي مع يدك؟ هو واحد يخزر هكا ويحكي مع يده ويحكي مع خمسة صوابع، salut شبيك يا بنتي؟ يزي يسمعوا فيك les followers نتاعي الكل. يا لطيف، followers؟ ايه انجليز هذوما؟ مخلطين مخلطين. مخلطين؟ ايه. معناها هذاك فيه عباد يخزروا لك؟ Bien sûr. رجال ولا نساء؟ مخلطين tata سلمى. رجال ونساء؟ رجال ونساء. يعطيك عمى في عينيكم. الطفلة هكا مش مستورة تخزروا لها، يعطيك عمى في فصاص عينك. لم عينك يا عباد، لموا رجالكم. يا tata شنو مليون واحد يخزروكم؟ احشموا، استري روحك انت، احشموا. يا tata يزي تو يتغشوا. سامحوني tata، elle est trop marrante، راهي ديما تحب تفدلك، ماهيش فاهمه. مانيش marrante، ساعة rose انا. كيفاش marrante؟ يا tata Oui. اجا نفسر لك. En fait انستغرام نعمل فيه برشا تصاور وكل نهبطهم باش الناس الكل يشوفوهم. Salut. الناس الكل يشوفوهم؟ اه. عمر ولدي يشوف فيك تو؟ Il se peut. شوف فيك كنت عريانه هكا ولا نقولش بيت طفل تبدل ولا بالبيت ما عادش يخرج، نبدا ندق عليه اخرج اخرج اخرج، ما يحبش يخرج. عسل. يا عمر يكب ساعدك عيش ولدي. Tata يزي. لحظة خلينا كلاستات لك حل هبطهم بشريطه، راهي مسحبه، راهي مسحبه لبرا. عيش ولدي. Tata اسمع في امك. باهي يزي tata يزي. انا يزينا والله لا فهمتوا هالانستغرام هذايا، والله لا فهمت. باش نعملوا فازات sympathiques على الاخر اليوم. شنو هي هاي؟ #بنة. رحمك الله. #ماكلة بنينة. رحمك الله مستبردة مسكينة. يا tata #نعملوها ل les posts و les stories. Story؟ اه. مش كان ستورتي روحك خير انت توا العباد تتفرج فيك les stories. Hashtag. بس normal تاخذ هواء وتعطس من الصباح، مش مستور، الهواء ضربها في جنابها. توا باش نبداو نطيبوا مع بعضنا. نطيبوا انا والله لا فهمت. انت خدمتك شنو؟ نحب نعرف بالضبط، شاده لوحة عامله هكا، شنو هي خدمتك انت؟ En fait tata je suis une instagrameuse. لطف يا ربي، لطف سبعة الطاف. Instagrameuse مش هذوم اللي يبدوا يشطحوا وينزعوا في الدوايش هما؟ تفضلك tata les instagrameuse معناتها ناخذ des selfies كيما هكا. تاخذي في سيلفك؟ ايه. لا وفات الدنيا، المرة الجاية تقولي خذ حموك عاد وكهو. ندخلوا حتى شيء سيلفي وحمويا، سيلفي معناتها des photos. ايا توا ما عادش وقت راهو، لازمنا نطيبوا بجديده خاطر كلهم يستناو فينا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله ذكرت اسم جديدة. يا ربي من البلاد تحت فيهم من زمن، جديدة هي الحاجة الوحيدة اللي نتذكرها 30 سنة التالي تبارك الله عليها. اش قولك كان اليوم نعملوا خبزه الدراع؟ هي على الاقل خبزه الدراع هذه حاجة ام وانا اعرفها. بري جيبي كلمة. استنى باش نعملوا خبز دراع revisité. هذه نلقاوها في page فيسبوك نتاع جديدة كيما revisé. يا اخي معدي الباك خبزه الدراع دوبلت ولا حاجة؟ مش قارية وتيت، ما تقراش على روحك، كان قرات على روحها راهي نجحت من الاول. T'es trop marrante tata. مشني marrante، قلت لك راني rose. Tata revisité معناتها recette جديدة و moderne. جديدة en fait ديما تهبط في ال page فيسبوك نتاعها تلقى les recettes جدد الكل وال modernes اللي احنا نجموا نعملوهم. فهمت؟ باهي هاي جيب لك المهريس، خلينا نبدا نهرس في شوية الفاكهة باش نعملوا الخبز هذا. مهريس؟ Non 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 non، les fruits secs ne t'en fais pas، عندي un robot mixeur. يا لطيف، robot mixeuse؟ يا خويا الروبوات هذه ما نفهمش فيها. اسمعني، قدي انت الخبز على روحك. خلينا نمشي انا نهز الزيت هذايا تاع جديدة ونعمل كعبات ملاوي. ملاوي un peu. شنو هي un peu هذايا؟ ما فهمتش un peu. Un peu الوقت اللي جابني بحذاك، شنو هي ال un peu هذايا؟ حتى الملاوي ولاو خلصوا عليها un peu. لا يا tata، un peu معناتها impossible. J'adore l'idée. معناها من بكري وانت توروري جيتي في cible وفسختها un peu. تي فازة نعملوها هذوما les instagrameuses. باهي شقاولك انت تعمل ملاوي وانا نعمل بانكيك. اعملي Sympathique على الاخر. شحبني نقول انا نعرف كان الملاوي، انت عاملي البانكيك على روحك. شنو رايك كي نعمل ملاوي vs pancake وانتوما زاده تقولوا لي ينجحوا في ال post؟ لا ما تنجحش. عليه؟ خاطر ملاوي double. والله العظيم والله. #sympathique على الاخر، #rétro، #ماكله بنينه، ماكله زمنية plutôt، #بنه على بنه. رحمك الله. انا العقار هذا ما نجمتوش بصراحة. علاش tata؟ والله ما نجمتو، انا باش نهز روحي ونمشي بصراحة. علاش tata؟ ياسر هذايا كل شيء بالزربه تحبوه بنات تو واحد هذايا كل انا ما نجموش. Tata اجا نفسر لك، c'est très simple. En fait احنا توا ماك تعرف كل شيء يجري، كل شيء يجري، ما عندناش وقت، donc on cherche juste la facilité احنا توا. ايوا هذاك علاش مع جديدة تزهينا دنيتنا وتبنن لنا ماكلتنا. صحيح. ونمشيو ديما لل page فيسبوك نتاعها نلقاو des recettes و des astuces يفتقوا #يفتقوا يفتقوا على الاخر، donc يسهلوا لنا حياتنا. و d'ailleurs انت بيدك لازمك تمشي لها راه. يا خواتي ما نجمش، عند الروماتيزم في ركايبي. Tata. كيفاش فسر لك page Facebook، معناتها كيما تقولوا انتوما ناس بكري جريدة هكا تحط عليها les recettes هكا، فهمت؟ هيا بي، اسمعني، انا من هذا كل حسيت اللي الدنيا تبدلت، والحاجة اللي قاعدة تصندي وقعدت كما هي هي جديده، بنا على بنا. اسمعني بنيتي، انا شو مجيبني انا لهنا؟ باش نهز هالزيت هذايا ونهز المرقانين ونهز السطل هذايا كل. خليني وحده تتا، خليني نطيب بيها. برا عاود اشري من العطار، جايتك هكاك انا ما افرح بيا. بيذوق على الاقل السمسه اللي عملناها بجديده. بسم الله. هاشتاج بن على بن. بن على بن يا عباد، يا فصل الوحده، بن على بن، بن على بن. قلم سريع. اسمع، نجم نهزها معايا هذه؟ ليه تتا، عادة واحدة برك. عايش بنتي، خلينا نهزها معايا، عايش بنتي. هاي خلينا نعيط خذ كعبة، خلينا نعيط لل transporteur نتاعي يا جن. تتا طلع علينا عادة. ان شاء الله. شه شه داخل باك السروال ال rose اللي، يا رب يا رب يا رب. امبو، هذا الجن نتاعك؟ هذا هو، اش قولك فيه؟ يقتل يقتل، il est trop mignon. يعيشك، ربي يخليك. #mignon. مستبردة شمك فيها. عندك شرب Vicks؟ خلينا نغلفوا لها جنابها مسكينه وهي تعطس من الصباح. تاتا دقيقة بركة نحكي معاها، حاجتي بيه. بسكليت باش تعملي بيه دور انت؟ خليه لك. شوية بركة تاتا. اي رجلوا اموركم، هاني نتفرج، نضرب في الصمصة ونتفرج في العرض. هاي تفضلوا هاي. عندك انستغرام؟ اي عندي. شنو هو الانستغرام نتاعك؟ نعمل لك follow وتعملي follow back. نعمل لك. شنو اسمه الانستغرام؟ جن جنجون نعشق جديدة بجنون. باهي، اجا نقعد نحكي انا وياك شوية باش نوريك فازيت نتاعي. يظهر لي لحمه، اسمعوني. تو ناخذ تاكسي انا، رجلوا اموركم. في الامان. طلع علينا تاتا. في الامان. bye bye.